هذه دخله من الدخلات، راه حطيت لكم البارح، نعاود نحطو اليوم، ما كاين مشكل. اسمعوا اش كيقول: كجزائري عندي حقوق والدولة المغربية مجبره. اسمعوا هذيك الجمله، راك مجبرة تعطي الحقوق ديالو، مجبره. الله اكبر. نعاود لكم صوت وصوره. هذه دخله من الدخلات، راه حطيت لكم البارح، نعاود نحطو اليوم، ما كاين مشكل. اسمعوا اش كيقول: كجزائري عندي حقوق والدولة المغربية مجبره. اسمعوا هذيك الجمله، راك مجبرة تعطي الحقوق ديالو، مجبره. الله اكبر. نعاود لكم صوت وصوره. صباح الخير حبيباتي، احبائي الاعزاء، وعزيزتي الغالية. عندي شوية هنا. شوفي راه وصل ليلة samedi soir. يقول لك نورزينو خصو يتعتق. نورزينو. سمعوا اش غادي يقول لكم كجزائري، تيقول يعاودها. جبد ليلة samedi soir نعيط لك المزيان. اقسم بالله. والله تنعيط. خاصنا نتلاقاو. المهم حبابي وخوتي، لقيتينا تقهوينا وغاديين دابا نقضي واحد الغرض. بطبيعة الحال انا في بلدي الحبيب المغرب، المملكة المغربية، دخلتها من ابوابها الحمد لله. شكرا بزاف للناس اللي اشتغلوا في المطار، شكرا بزاف المسؤولين في المطار على حسن الاستقبال وحسن الرعاية. قسما بالله الى دوك الناس الى يقومون بالواجب وحماة الوطن. وتحياتي الى المدير العام لادارة الامن الوطني السي الحموشي، الله يطيب ربي في عمره، لانه الاخلاص ديالو والوفاء ديالو اللي خلى هاد الناس هادو يشتغلوا تحت الامارة ديالو انهم يكونوا حتى هما اكفاء وكفء في الوظيفة ديالهم. المهم لقيتوني بطبيعة الحال راني في المغرب، راكم عارفين، لانه باش نحضر المسائل اللي عندي قضائية، نشوف الاجراءات اللي داز في القضايا ديالي بالتخابر مع المكتب تاع الاستاذ السي عبد الفتاح زهرج، تحياتي ليه من المنبر. المهم انا لقيتوني دابا في الرباط، في العاصمة الرباط. وبغيت نقول بالمناسبة بان فاس المدينة العزيزة على قلبي هي العاصمة المملكة المغربية. كجزائري انني ابايع صاحب الجلاله بيعه. سمعتو؟ كجزائري. وعاود قولوا لنا ديما كيقولها، ماشي غير في هادي، ديما كيقول. ولكن هذا باش يسمع السي برطال اللي قالك السيد وطني وكيدافع على المؤسسات. سيدون برطال قال هذا 4 ايام تيدافع عليه، قال لك هو وطني، وطني، سمعوا، وطني جزائري وطني وكيدافع على المؤسسات. ايوا لا، ردوا منه ضحية. بالحق الناس خصهم اللي ما عمره ما يسمع يسمعها، ما تقولوليش القضية ما فيها. كجزائري الصلاة على النبي، سير عاودها. المدينة العزيزة على قلبي هي العاصمة المملكة المغربية. كجزائري انني ابايع صاحب الجلاله بيعه لا رجعت فيها طول الحياة ديالي، والله يشافيه ويعافيه ويخير الاسرة العلوية، ويحفظ لنا ربي ولي العهد ولي الحسن، ويحفظ ربي البلد الامن والسلم والسلام والمناظر الخلابه الجميلة. اقسم بالله العظيم الى فرحان بزاف، فرحان بزاف. وحتى حنا وبغيت واحد الفكرة لدوك الناس، ماشي ما بقيتش ندير فيديوهات بزاف، صحت فيديوهات بزاف، لانه صافي الامور القضائية كنت تنكمل الامور القضائية ديالنا. انا بغيت نشوف الوجه ديال شي ناس. شوف، انا واحد الانسان تنحترم القانون وتتمشى على القانون، سواء داخل المملكة المغربية سواء خارج المملكة المغربية. وانا مواطن مغربي من جهة الام ديالي، ومواطن مغربي قح، وعندي التزامات وواجبات وحقوق. شاد التناقض الخوت، سمعتي شنو قال عاوتاني؟ يدوخ لي ما بغاش يدوخ. ايوا شي حاجة ما باكلاش. الجزائري السؤال، واش الجزائر ما فيها لا مشاكل لا فساد؟ شي داك كيجاهد غير في المغاربة. الجزائر ما فيهاش الفساد، ماشي شي يجاهد في بلاد ولا لا؟ ما بقاش تما تيقول كمواطن مغربي، كمواطن مغربي. سمعت كمواطن مغربي، ما يمكنش الجزائري مواطن مغربي. لا، ودابا هو قال لك حتى هو جاي حتى هو كيحارب الفساد وكيربي المغاربة وما يمشيش يربي الجزائر ويشوف فساد الجزائر. لا، داكشي ما بلادو. شنو معنى، شنو كيبغي يقول لنا؟ زعما بلادو بخير وانا جاي نربيكم نتوما المغاربة اللي عندكم الفساد وعندكم الشعب داصر. مزيان. وفي عنقو il porte quoi؟ Une croix، il porte une croix. ايوا واش هادشي؟ منها انا جزائري، منها عاوتاني مواطن مغربي قح. يلا نعاودها لكم هذه الجملة، كجزائري ولا مواطن مغربي. قح. الله يا ودي واش خليتي للمغاربة؟ الله اعلم. وانا مواطن مغربي وجات الام ديالي، ومواطن مغربي قح. الله اكبر. وعندي التزامات وواجبات وحقوق نقدمها لهاد البلاد، وهاد البلاد مجبرة انها تعطيني. انا فالسلام معايا، هاد البلد مجبرة. سمعتوا الجملة؟ ايوا ما يمكنش هذا سلام معايا، هاد البلد مجبرة تعطيك شنو تعطيك اخي؟ عاودها سمعوا. وهاد البلاد مجبرة انها تعطيني حقوق، ومن بين الحقوق هو انني مغربي احب هذا البلد. حشمتي شحال كنتي جزائري؟ هذه ما كملتش 5 دقائق. حسب داكشي، حسب اللي بغيتي انت، وعلاش لا؟ ولا اللي على نسى اللجوء، ايوا راجع في بلد قالك مضطهد فيه، كيف دار لها؟ شي حاجة ما راكباش نهائيا. انا تولدت من طرف واحد الانسانة اللي هي مغربية، اللي هي الام ديالي الله يطول ربي في عمرها، فحقي واش يزورها ولا مرة واحدة؟ هي زور ديك الام ديالك مسكينه، لا ما يمكنش. والبلاد ما كاينش غيمنعني منها حاجة وحده، الا تمنعني نهار غندير شي حاجة contre ضد القانون تاع البلاد. ويلي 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 هادشي كله اللي درتي يجوز. ها شرعت قيني قبطيني عليه. قالك ما يمكن لي يمنعوني ندخل لهذا البلد الحبيب الا درت شي حاجة تخالف القانون. وخويا ماشي انت ضربتي في القانون، انت ضربتي في كل شيء. هو غير عاد ما خلاش الجدارميه ديال ازرو وقال لهم يجي يربيكم. Exact. واحد السيد رئيس الجماعة حطوا صوته وصوره. قلت لك راه احيانا الله تولينا نشوفوا الجزائري جاي كيربي الشعب ويربي الجدارميه ويربي سميتو. عطاتو الوقت مدام. عطاتو الوقت. هو غير عاد ما خلاش الجدارميه ديال ازرو وقال لهم يجي يربيكم. Exact. واحد السيد رئيس الجماعة حطوا صوته وصوره. قلت لك راه احيانا الله تولينا نشوفوا الجزائري جاي كيربي الشعب ويربي الجدارميه ويربي سميتو. عطاتو الوقت مدام. عطاتو الوقت.